هنتكلم فيه. وبعدين عندنا حاجتين ريليتد للجنرال اكزامينشن اللي هم الباس والنيك فين. فاحنا في الاول عايزين نبدا كده في الكارديو فاسكولار سيستم. الحالات المهمه اللي بنشوفها دايما في امتحاناتنا هي حالات الفالفولار ديزيزز والفيولوجي بتاعها والكومبليكيشنز بتاعتها. فاحنا بنقول الامراض المشهوره جدا هم اورتيك ريجيرج، مايترال ستينوزس، مايترال ريجيرج، وترايكاسبيد ريجيرج، وتشكيلات منهم بقى. تشكيلات منهم يعني ممكن حاله دبل اورتا، حاله اورتيك ريجيرج مع مايترال ستينوزس، دبل مايترال ترايكاسبيد ريجيرج. اي تشكيله من الخمس حاجات دول ممكن تحصل مع بعض. الهيموداينامكس الطبيعيه في القلب حضراتكم عارفين الدم بيرجع للقلب عن طريق السوبيريور والانفيريور فينا كافا للرايت سايد، وعن طريق الترايكاسبيد بتنزل للرايت فنتركل، وعن طريق البلمونري ترانك بتروح لللانس على الناحيتين، ومن اللانس عن طريق الفور بالمونري فينز هتنزل للليفت اتريوم، وعن طريق المايترال فالف للليفت فنتركل، ثم بعد كده الاورطه اللي هيودي الدم لكل اجزاء الجسم. احنا عايزين نشوف الهيموداينامكس اللي بتتغير لما يحصل اورتيك ستينوزس، يحصل ايه لما يحصل ريجيرج، لما يحصل مايترال ستينوزس، اللي هي الهيمودايناميك تشينجز اللي بتحصل مع الفالفولار ديزيز. اولا واحد عنده هنا اورتيك ستينوزس، هيجي الدم عشان يمشي كده هيلاقي هنا في اوبستراكشن، شويه الدم اللي هيطلعوا هتكون كميه قليله. هذه الكميه القليله لا تكفي لاحتياجات الجسم، فكميه الدم اللي بتخرج كميه قليله، هذه الكميه القليله لا تكفي لاحتياجات الجسم. عشان كده المريض سوف يعاني من لو كاردياك اوتبوت سيمبتومز. اول سيمبتوم العيان بيشتكي منها اللي عنده اورتيك ستينوزس هي كلمه لو كاردياك اوتبوت سيمبتومز. دي اول حاجه ممكن مريض الاورتيك ستينوزس يشتكي منها. طيب الدم مش عارف يخرج. طيب الدم ده متحوش فين؟ الدم ده عامل لنا باك بريشر على الليفت فنتريكل يؤدي الى ليفت فنتريكولار هايبرتروفي، الذي يؤدي الى مع الوقت طبعا ليفت فنتريكولار هايبرتروفي يؤدي الى ليفت فنتريكولار فيلير. ومن المريض يشتكي من ايه بقى اللي عنده ليفت فنتريكولار فيلير؟ اللي عنده ليفت فنتريكولار فيلير يعاني من بالمونري كونجيشن. ليه اللي عنده ليفت فنتريكولار فيلير عنده بالمونري كونجيشن؟ لان هو مش قادر يضخ الدم هنا، فالدم قاعد في الليفت سايد. كون الدم قاعد في الليفت سايد مش عارف يجيله دم منين؟ من اللنج، فبالتالي بيحصل له بالمونري كونجيشن. بينما اللي عنده رايت فنتريكولار فيلير مش عارف يضخ الدم في البلمونري، فالدم مالي الرايت سايد كله، فبيسمع على سيستميك سيركيوليشن يؤدي الى سيستميك فينوس كونجيشن. يبقى المين سيمبتومز او المين سيمبتوم اوف ليفت سايدد هارت فيلير هي كلمه بالمونري كونجيشن، والمين سيمبتوم اوف رايت سايدد هارت فيلير هي كلمه سيستميك كونجيشن. نيجي يبقى كده لو جالي واحد اول حاجه لو كاردياك اوتبوت هيدك ديزنس فليرنج اوبريشن سينكوب هنتكلم عليها دوت مريض اورتيك ستينوزس. لو دخل بعديها بشويه في ديسنيا بالمونري كونجيشن ده اورتيك ستينوزس وحصل له ليفت فنتريكولار فيلير. نيجي لكلمه اورتيك ريجيرج، مايترال ريجيرج، ترايكاسبيد ريجيرج. اظن الكلمه المشتركه او العامل المشترك بينهم هو كلمه ايه؟ كلمه ريجيرج. كلمه ريجيرج يعني فوليوم اوفرلود. ريجيرج يعني دم كتير عمال يرجع للفنتريكل. طالما في دم كتير عمال يرجع للفنتريكل اكيد يعني الفنتريكل مش هيسلم كده بسهوله، لازم يدافع عن نفسه. هيدافع عن نفسه يعمل ايه؟ يعمل ريجولار بالبيتيشن، جاي له دم كتير هو يخبط بقوه، يجي له دم اكتر يخبط بقوه. طب هو لما يخبط بقوه هيبدا المريض يشعر بضربات قلبه. علشان كده اي حد عنده ريجيرج الشكوى الاولى بتاعته دايما هي كلمه ريجولار بالبيتيشن. حتى المايترال ريجيرج ريجولار بالبيتيشن. الترايكاسبيد ريجيرج مش مهم قوي، لكن اي ريجيرج اتفقنا هي نفس الكلمه ريجولار بالبيتيشن. نيجي للاورتيك ريجيرج لوحده. مشكلتي في الاورتيك ريجيرج اثناء السيستول الدم بيمشي يروح لكل اجزاء الجسم. اثناء الدايستول نورمال يعني المفروض ان هذا الاورتيك فالف يقفل ليه؟ عشان الدم يفضل قاعد في البريفرال سيركيوليشن او يحصل بقى ديفيوجن والعمليه تتظبط وكل
حاجه. مشكلتي اللي عنده اورتيك انكومبتنس اورتيك ريجيرج، هذا الاورتيك فالف ما بيقفلش كويس، فايه اللي يحصل؟ يقعد الدم يسيب البريفرال ارتريز كده ويرجع، يسيب البريفرال ارتريز ويرجع. كون الدم عمال يسيب البريفرال ارتريز ويرجع، يسيب البريفرال ارتريز ويرجع، دوت بيعمل ايه؟ دوت بيقلل الدايستوليك بلاد بريشر. دوت بيقلل الدايستول. بيقلل الدايستول ليه؟ لان مفيش دم قاعد في السيركيوليشن، ما هو الدم ساب البريفرال ارتريز وعمال يرجع، فالدايستوليك بلاد بريشر قل. طب الدم يرجع لمين؟ الليفت فنتريكل اللي هو اساسا جاي له دم طبيعي من الليفت اتريوم. اصبحت كميه الدم اللي موجوده هنا عامله ايه؟ كميه كبيره. هذه الكميه الكبيره هيجي الليفت فنتريكل اثناء السيستول ويضخ هذه الكميه الكبيره اللي اسمها ستروك فوليوم. يبقى الستروك فوليوم هيبقى زياده، فبالتالي هتزود السيستوليك بلاد بريشر. اصبح عندنا هاي سيستول ولو دايستول. لما يكون عندنا هاي سيستول ولو دايستول الجاب اللي بينهم كبيره، هذا اسمه بيج بالس فوليوم او وايد بالس بريشر. اوكي؟ وهذا البيج بالس فوليوم هو المسؤول عن البريفرال ساينس اللي بتحصل مع مين؟ اللي بتحصل مع الاورتيك ريجيرج. هو المسؤول عن حاجه اسمها بريفرال ساينس بتحصل مع الاورتيك ريجيرج، زي الووتر هامر بالس، زي الكوريجان ساين فيجورس كاروتيد بالسيشن، زي فيستول شوت. يعني حتى اقل حاجه انك تقيس للمريض ده البلاد بريشر. لما تقيس له البلاد بريشر وتلاقي الجاب اللي بين السيستول والدايستول كبيره، دوت عنده بيج بالس فوليوم، دوت عنده بريفرال ساينس. مرض الاورتيك ريجيرج يميز عن كل الامراض بوجود حاجه اسمها ايه؟ حاجه اسمها بريفرال ساينس. الاورتيك ريجيرج الدم دوت عمال يرجع لمين؟ الليفت فنتريكل. يعمل ايه في الليفت فنتريكل؟ يؤدي الى ليفت فنتريكولار دايلاتيشن up to left ventricular failure، يعني هيعاني من pulmonary congestion. ومن هنا بنقول حاجه، اذا جالي مريض وشكوته الاولى عنده بالبيتيشن، فانت بتقول له منتظمه ولا غير منتظمه؟ قال لك منتظمه، يعني شكوته الرئيسيه ريجولار بالبيتيشن. لازم حضرتك تساله وتقول له ايه؟ تقول له طيب انت بتروح لدكاتره، طب بيقيسوا لك الضغط باستمرار، طب عارف ضغطك كام؟ لو عارف ضغطه والجاب بين السيستول والدايستول كبيره اورتيك ريجيرج. طب لو هو ما قاسش الضغط ولا حاجه، انت حتى في الاكزامينشن تبقى عارف ان انت تحط قدامك فكره او فرصه ان هو يبقى عنده اورتيك ريجيرج بتكون كبيره. عشان كده دور على البريفرال ساينس، اذا وجدت البريفرال ساينس في الحاله اورتيك ريجيرج. مايترال انكومبتنس او مايترال ريجيرج، المفروض ان هذا المايترال فالف هيقفل من تحت لفوق اثناء السيستول عشان حتى يعمل الاس 1، يعني يقفل يعمل الاس 1، والفنتركل بيعمل كونتراكشن يروح هو قافل عشان الدم يمشي في الاورطه ما يرجعش كده تاني. طب لو هو عنده مايترال انكومبتنس، عنده مايترال ريجيرج، هذا المايترال ريجيرج ايه اللي هيحصل فيه؟ اثناء السيستول هتلاقي شويه دم بيرجعوا هنا، بيرجعوا مين؟ الليفت اتريوم، يجي لهم دم تاني منين؟ من اللنج. اصبح الدم اللي هنا ايه؟ طب هو الدم الكتير ده اثناء الدايستول هيروح نازل بقوه لمين؟ للليفت فنتريكل، ففي فوليوم اوفرلود على الليفت فنتريكل، فالليفت فنتريكل يعمل ايه؟ يعمل ايه؟ يعمل ريجولار بالبيتيشن. بعد عده سنوات يبدا يحصل له ليفت فنتريكولار دايلاتيشن، وبعد عده سنوات طويله، اصل الليفت فنتريكل ثيك وول، بعد عده سنوات طويله يبدا يدخل في ليفت فنتريكولار فيلير، يعني pulmonary congestion. لاحظ aortic regurg regular palpitation, mitral regurg regular palpitation. aortic regurg left ventricle pulmonary congestion, mitral regurg left ventricle pulmonary congestion. لكن البريفرال ساينس مميزه جدا لمين يا جماعه؟ مميزه جدا للاورتيك ريجرج. ترايكاسبيد ريجرج سهل بقى، المفروض الترايكاسبيد اثناء السيستول يقفل من تحت لفوق ما قفلش، راح الدم رجع يمين. الرايت اتريم، طب ما الرايت اتريم جاله دم طبيعي اهو. شويه دم كتير اتجمعوا هنا نزلوا للرايت فنتريكل، الرايت فنتريكل من اول سلامين، من اول قلبين بيسلم على طول، يعني هو ما يستحملش اصلا، يعني اول ما يجيله شويه دم هو اساسا ثين وول من غير حاجه، يحصل له ايرلي رايت فنتريكولار فيلير وسيستميك فينس كونجيشن
عشان كده لو جالك حد عنده ريجولار بالبيتيشن ومعاه سيستميك فينس كونجيشن، هذا المريض مريض ايه؟ ترايكاسبيد ريجيرجن. لو جالك مريض عنده ريجولار بالبيتيشن ومعاه بريفرال ساينس ده اورتيك ريجيرجن. عندك حد معاه ريجولار بالبيتيشن ولا في بريفرال ساينس ولا سيستميك كونجيشن، هذا المريض مريض مايترال ريجيرجن. تمام؟ مايترال ستينوزس. مايترال ستينوزس ده طبعا الاهم. لو ادي الحته دي ضيقه، الصمام ضيق او الرنج ضيقه، يجي الدم علشان ينزل من الليفت اتريم للليفت فنتريكل، يعرف ينزل ولا لا؟ طب في شويه دم كتير قاعدين في الليفت اتريم، يجي الدم عشان يجي لهم من اللنج، يعرف ولا لا؟ ما يعرفش. فالعين يحصل له ايه؟ يحصل له بالمونري كونجيشن. بالمونري كونجيشن. فالعيان يعاني من بالمونري كونجيشن كاول سيمتوم. اول سيمتوم ممكن يشتكي منها مريض المايترال ستينوزس هي كلمه بالمونري كونجيشن. هيشتكي من ديسنيا، كرشه نفس، دي الاهم. بالمونري كونجيشن يعني اللنج محتقن على الاخر، يعني البلاد فيزلز اللي هنا الفينز كونجستد وهترابشر، فربنا يعمل له ريفلكس بالمونري فازو كونستريكشن التي تؤدي مع الوقت طبعا الى بالمونري هايبرتنشن. طب البالمونري هايبرتنشن اللي بيحصل ده حاجه حلوه ولا وحشه؟ حلوه بس وحشه. طب حلوه ليه؟ حلوه عشان اللنج اساسا كونجستد، اللنج كونجستد، فتكون اللنج كونجستد هيجي الدم عشان يروح لها، مش هيعرف يروح لها، فالكونجيشن يكتر، فالديسنيا هتتحسن. فلما يجي مريض المايترال ستينوز يقول لك انا كان عندي كرشه نفس وسبحان الله من شهرين خفت، تزعل ولا تفرح؟ ده دخل في مرحله ثانيه اسمها ايه؟ بالمونري هايبرتنشن. طب البالمونري هايبرتنشن وحشه ليه؟ وحشه اولا عشان الدم اللي هنا مش عارف يروح لللنج يحصل له اوكسجينيشن، فمش عارف ينزل الليفت سايد، واساسا هو المايترال ضيق من غير حاجه. ايه رايك ان المايترال ضيق ومفيش دم كمان؟ فيبقى عنده سيفير لو كاردياك اوتبوت مانيفستيشن زيه بالظبط زي الاورتيك ستينوزس، بس الشاطر عارف ايه الفرق. ارتب الاحداث كرونولوجيكال. يعني مريض الاورتيك ستينوزس اول حاجه يشتكي منها لو كاردياك اوتبوت. طب مريض المايترال ستينوزس اول حاجه يشتكي منها ديسنيا ثم لو كاردياك اوتبوت. طيب بالمونري هايبرتنشن ده هيعمل باك بريشر على مين؟ على الرايت فنتريكل، يؤدي الى ايه بقى؟ يؤدي الى رايت فنتريكولار هايبرتروفي ثم الرايت فنتريكولار فيلير، يروح داخل المريض في مرحله اخرى اسمها رايت فنتريكولار فيلير، يعاني من سيستميك فينس كونجيشن. بالرغم من ان المايترال فالف موجود في الليفت سايد الا انه يؤدي الى رايت فنتريكولار فيلير وليس ليفت فنتريكولار فيلير، بالعكس. فمايترال ستينوزس بروتكتس ليفت فنتريكل فروم فيلير. اللي عنده مايترال ستينوزس شويه الدم اللي نازل ليفت فنتريكل شويه ايه؟ صغيرين بيشطهم وخلاص ما عندوش مشكله، لكنه هيعمل باك بريشر على مين؟ على الرايت فنتريكل ويؤدي الى فيلير. عشان كده الشاطر عارف ايه الكلينيكال ستيجز اوف مايترال ستينوزس؟ 4. 1 اسيمتوماتيك ما عندوش اي حاجه، قبل ما يشتكي من اي حاجه لسه الموضوع بسيط. 2 بالمونري كونجيشن. 3 بالمونري هايبرتنشن يعني لو كاردياك اوتبوت. 4 رايت فنتريكولار فيلير يعني سيستميك فينس كونجيشن. والطالب الشاطر عارف الكلام ده كويس قوي. لما بيجي لك عيان اول شكوى ليه ديسنيا هو مريض مايترال ستينوزس، انت متوقع بعديها تساله عن ايه؟ بعد ما تعمل اناليسيس للديسنيا تساله عن ايه؟ هتقول له جات لك دوخه زغلله اغماءات عشان ايه؟ عشان البالمونري هايبرتنشن. لو قال لك حصلت تقوم ساله على ايه؟ على سيستميك كونجيشن. طب رجلك ورمت عشان لو دخل في سيستميك فينس كونجيشن يبقى رايت فنتريكل. لكن اساسا لو هو ما دخلش في لو كاردياك اوتبوت، يعني ما دخلش في بالمونري هايبرتنشن، اكيد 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 مش هيحصل له رايت فنتريكولار فيلير. ما لازم الاحداث 1 2 3 4، ما ينفعش 1 2 4. لازم تاخد المرحله الثالثه ولازم تمشي بهذا الترتيب. المايترال ستينوز من الاسئله المشهوره جدا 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 في الكلينيكال، ايه الكومبليكيشنز اوف مايترال ستينوز؟ والله الكومبليكيشنز اوف مايترال ستينوز هم 5. في كومبليكيشنز على مستوى الصمام، في على مستوى الليفت اتريوم، في على مستوى اللنج، في على مستوى الرايت فنتريكل، في حاجه اسمها كومبليكيشنز اوف ثيرابي العلاج. اولا على مستوى الصمام ممكن يحصل 3 حاجات. 1 يحصل روماتيك اكتيفيتي، مش هو عنده روماتيك مايترال ستينوز، ممكن تتكرر تاني ويبقى تايت ستينوز